السلام عليكم شباب، شلونكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. واليوم هي مشكلة انه الطوبة تدخل في الجدار ويروح عليك game، ما تقدر تلعب، وراح يطط فاول للخصم مالتك وراح يروح عليك ال game. هاي اول مشكلة صارت وياي مرتين عادي، يعني ما اهتميت بها. بس المشكلة الاساسية اللي جاي تصير وياي كل يومية بسببها شبه تركت لعبة البليارد، يعني صرت العب ام 1K. تعرفون شنو هي المشكلة؟ انه ادخل على الميز 50 مليون، يسحب coins مني ويطلع من الميز، تطلع الصفحة الرئيسية مال اللعبة ويعلن الفوز للخصم مالتي. كررت السالفة، قلت يمكن انتر. اني بفراقك كسر قلبي الغارة، نت او server او ما اعرف شنو ما اعرف ايش. كررت السالفة مرة، مرتين، ثلاثة، أربعة، خمسة على هاي السالفة. ياخذ coins منا لحد ما خسرت 600 مليون ضبط. حساب صفر، حساب كنت يعني جديد مسوي مهتم به، صفر بسبب هاي السالفة. لا تنسون الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة حتى يصل لكم كل ما هو جديد.